الساعة 7 صباحا تزهو أجوزة مصرية في سعادة. ايه الصوت ده؟ Доброе утро, миссис Инджи. Доброе утро, мистер Али. Доброе утро, Ольга. في ايه؟ كوبري؟ لا بقى، لا يا حبيبي ما اقدرش ابقى كوبري خالص، ولا قطره بتاعتك دي. كوبري ايه بس يا انجي؟ دوبري اوترا يعني صباح الخير بالروسي. مش تقول كده. يعني ايه؟ مش فاهم. انت ليه محسسني ان احنا عادي كده، ان احنا نصحى نلاقي الاخت هنا كده معانا في الاوضه عادي، وان احنا يعني اللغه الام بتاعتنا روسي؟ ايه كأن شفت التابلو او الاب؟ ايه يا علي؟ إيه بتعمل ايه دي هنا؟ دي بتعمل ايه هنا؟ وبعدين فين جوزها بربطوف سايبها ليه كده؟ بتعملي ايه هنا انت؟ ميسيس إنجي، أنا يهدر ماجستير في صفات مجتمع مصري. مستر علي عزمني عشان يدرس على الطبيعة. عشان تدرس الطبيعة. مش تقولي كده. ليه انا نفسي افهم بس انت متضايقه ليه يعني؟ انا متضايقه؟ ابدا اطلاقا. يعني ايه اتضايق يا علي؟ يعني تفتكر انا ممكن حاجه زي دي تضايقني، ان انا الاقي الست قاعده على السرير اول ما افتح عيني الصبح وبتكتب كل حاجه انا بعملها؟ تفتكر دي حاجه تضايق؟ ابدا، انا متضايقه خالص، مش متضايقه خالص. وفيها ايه بس يا انجي؟ دي اولجا. اولجا؟ ايه اولجا؟ بنت خالتك يا علي؟ علي ما تستفزنيش وانا السكينه في ايدي، على السلاح يا طول. طب انت عارفه اولجا دي جدعه قد ايه؟ طول ما احنا في روسيا في كاس العالم كنا واكلين شاربين نايمين، قصدي مشجعين مع بعض. طب تصدقي لما روسيا كسبت مصر قعدت تعيط؟ يا حرام. وانا المفروض دلوقتي ان انا عادي بقى اتعاطف معاها واسامحها واخليها تقعد معانا عادي كده في البيت، مش كده؟ بقول لك ايه يا علي، انا كان قلبي حاسس ان سفريه روسيا دي مش هتيجي على خير ابدا. لا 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 لا. بعدين تعالى هنا، انا وافقت ان انت تسافر روسيا لما قلت لي ان اولجا مش طالعه معاكم. ايه بقى اللي حصل؟ ما هو ايه يا علي؟ هتهوهو؟ طبعا كنت طول الوقت معاها في السفريه هناك زايد. انا يا انجي، انا بصرني فيا الظن ده، مستحيل ابص لواحده غيرك ابدا. بقول لك ايه يا علي، هي كلمه واحده ملهاش تاني. تاخد الست دي تسربها زي ما جبتها بالظبط، يا اما انا وستات العماره هيبقى لينا تصرف تاني. ماشي هسربها.